encourager, pour saluer vos efforts sur le terrain. يعطيكم الصحة. حنا نقولوا لكم يعطيكم الصحة، عندنا سفيد وجبار راكم تقوموا فيه. حنا كما يقول لك أقل شيء نديروه جبنا لكم هذو ال plan récompense. حنا مستحيين منكم شمالين منكم وغايرين منكم على المناصب اللي راكم فيهم. راكم في الخير، راكم ضحين كما يقول لك بالعائلات تاعكم، بالاولاد تاعكم، ماشي حاجة سهلة. Je sais, on est حنا في ال terrain في الميدان. ان شاء الله، ان شاء الله. Et puis, كأنما أحيا الناس جميعا. ربي يقدركم، ربي يحفظكم، وإن شاء الله تكون صدقة علينا كما يقول لك، وإن شاء الله نبنوا الجزائر الجديدة إن شاء الله. جينا remercier، نشكركم، عمل جبار ونبيل راكم تقوموا به. كما يقول لك انا مستحيل منكم، انتم كلش. كما يقول لك، كما قال ربي سبحانه: من احيا الناس نفسا كانما احيا الناس جميعا. انتم تحيوا كاع الناس، تحيونا حنايا، تحيوا فاميلتنا. كما يقول لك راكم مضحين كامل، اقاربكم، فاميلتكم كامل، من اجل كما يقول لك باش تحيا هذا الوباء. كما يقول لك جند من جنود الله عنده مرحلة ويروح، فضلكم انتوما، كما يقول فضل الله سبحانه بالنية تاعو وبكم انتوما راي. انتم يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. C'est encourageant, بارك الله فيكم. انا عبد القادر il va les remercier. هكاك وحنا الغابات كما يقول لك تاوعنا رانا محافظين عليكم. ان شاء الله يخلص وباء تجونا الغابات. مرحبا بكم في الفضاءات الغابيه. يعطيك الصحة.